اليوم نحكيو على المصروف التونسي، على فما قادمين على العودة المدرسية، والتونسي اليوم شنو احواله؟ ولا تونسي تعب من ناحية المصروف، مش الكل التوانسة، ثم البعض تعب الجاز هذا، مش المعيشة غالية، فهمتي ودي، وما عادش واحد يقدر وكراه، فهمتي، وصغار قلت لي انت، ودوايات، الدواء غلا، باش نمشي ناخذ باكو دواء توا على القليل، القليل قلت 30,000 باكو دواء. عندك صغار ولا؟ لا ما عنديش. راس روايس انت والمدام؟ اي. كيفاش الدنيا غالية مال؟ انا نشوف، انا ندور ونشوف، غالية الدنيا، ولا غالية الدنيا. سامحني توا هاو جاي عيد المولد وجاي العودة المدرسية، العائلة توا البو ولا الأم كيفاش عاملين مال؟ شو نقول لك، صابرين وكهو انت. انا صابرين لله والله، ويعمل ربي مليح وكهو. كيف نقولوا فيها، ناكلوا في القوت ونستنوا في الموت، فهمتني؟ انا نمشيو بشوية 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 بشوية، اللي كان يغلى. انا كان ب 600. قداش كان؟ 600. 600. اي، وناخذ في ال mandat بتاعي 580,000. هاي باه 580,000 فين باش تحط؟ في الكراء، في الضوء، في الماء، في المصروف، فهمتني؟ والحمد لله وندبر في راسي. فاش تدبر في راسك؟ فاش تدبر في راسك؟ في الحبسيه عندي كي خويا صاحبي البريب يبيع الصبابط، يمشي بحذاه الحق، يعاوني هذاك باش نكذب عليك مادام ما في الدار. انت ما شاء الله تو عندك فترة كبيرة تو وعمرك ما شاء الله، فما فرق بين عيشة قبل وعيشة توا؟ لا ولدي، ايش يجيب؟ انا ولدي نكلمك في حاجة، انا 35 سنة 45 سنة كورة كنت نكور. اي نعم. كنت في المهدية، مكارم المهدية. مكارم المهدية هاي. الرلويه. هذي عام قداش هذي؟ عام 72 9 وعام 69 كورت في ال club. في ال club. عام 69. اي نعم. اي وشنو وين وصلت مسيرتك الاحترافية؟ وتو ولدي ثم جوارات يعاونوني مربيهم كي عتوقه. عتوقه يعاون فيك تو. عتوقه نمشي للدار اما ما نكثرش عليه. عندك شكون علمتهم الكورة انا؟ منذر المساكني. منذر بو يوسف المساك. علمته انت الكورة؟ نعم. بو انا علمته الكورة منذر المساكني، وجاب ولده ايهاب وجاب يوسف، والحمد لله نمشي له يسكن في حي فاطمة بورقيبة. سمعت الحق جوارات برشا، كوروا معايا طار الشايبي، كورت معاه توا نمشي لعثمان الجنيح، نمشي له السوسه يعاونني، تو يعاونني يقول لي قطع علاقتك معاهم طيبة يعني. نمشي عبد المجيد الشتالي لدارو لسوسه، نمشي له بالجوارات. منذ المساكن البارح برك انا وياه بو يوسف، وقتاش يجي يوسف؟ قال لي الجمعة هذه باش يجي بحذايا. مش صح معناتها رجل. لا كورت مسيوتي، الذيب عمار الذيب، عمر الذيب، اش باش تحكي؟ اش باش طاهر الشايبي الله يرحمه كان يخدم في البنك هذيا هاي. طاهر الشايبي اللي كان اقوى joueur في تونس. نور الدين ديوه، عبد الله بتصاد، انت صغير كان قبل هناك ما يجيبك تصاوري هكا. ما شاء الله. علاش هما وصلوا قل لي. انا حاجة عملوا لي مسامر في ساقي، قداش عطوني؟ 500 فرنك. 500 فرنك؟ عام قداش هذا؟ تعمل 500 فرنك. علاش هما مثلا وصلوا انت لا؟ ما هو كل مرحلة ولدي المرحلة بتاعها مش كي قبل، مش كي تو بالملياردوات جوارات هكا ولدي، تلقى عنده قهوة، عنده château، عنده كرهبه. لا ما عنديش قبل، انا كان نمشي نترين على بسكليت. ترين على بسكليت؟ اي نعم، ريت برشلونة جنين هذيك بتاع الشمينو، كنا نكوروا غادي. نكوروا في جنينة برشلونة. هذيك هاي باش نحكي لك ولد، مش كي تو. تفرج الكرة تو بابا تبدلت برشا. تبدلت برشا. تبدلت اي، قبل الخير. كيفاش قبل الخير؟ قبل الخير خاطر علاش ولدي كي تدخل لل terrain اول حاجة تعملها تعمل كي تبص المرور. توا تبدلت يعني. توا فلوس. انت يوسف المساكني اللي كان نقول لك اش عمل، المسيرة بتاعه صغيرة برا، شوف اش عمل. كان جا قبل منذر ابوه ما كون شيء. منذر شكون اللي كونه؟ ولاده. صحيح ولا ولاده؟ منذر ما عنده شيء ولدي، باش نكذب عليك. توا منذر هاكو حجوا ابوهم وامهم والحمد لله، ومنذر لبس عليه عثمان جنيه. اش كان عنده؟ ما كانش عنده شيء. خذا بنت ادريس عرس بها كل شيء هكا، لعمت عرس بها هكا. توا عملته بطلة عنده مرحبا بسوسه تدخل له. خلينا نحكي ونبقاو في الكورة، ما يسالش. الكورة توا حتى في اللعب تبدلت. لا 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 تبدلت ياسر. وقبل كي كانوا يدخلوا كانوا بالمعارف ولا؟ شكون؟ لا. اي ليش تبدلت من توا؟ تبدلت توا باه عندي صاحبي هز ولده باش يترينها في الترجي، طلب عليه فلوس. قبل لا يجيب ولدك بلاش. يعملوا يقيموا الموهبة. صحيح. يعملوا test، كان نجح هكا. توا لا بالفلوس. قداش؟ فلوس برشا فلوس. تبدلت برشا. تبدلت اي. معارف ولا من غير معارف، عندك اخويا توا دينا الفلوس ولدي راه. قبل تاخذ كسكروت، يعطوك كسكروت فيه معجون وترب زبدة هكا تربح الماتش يشكروك هكا يشكروك. مش prime، ما فما شيء. انت انا prime. انت لقيت كسكروت بس تولع ال prime. عام 69 انا نحكي. عام 69. ايه شو خدمنا عام تو. برشا. كان كان ترجع ما شاء الله 74. نكور انا. مازلت تكور؟ اي نكور في الحوم. بالعمر هذا 74 سنة. ونجري خاطر ودي يا ربي بعد عليه كل شيء، لا دخان لا شرب. بيت ربي نمشي نعمل كاسيه في القهوة، ما ثماش ماتش باهي نتفرج فيه، ما ثماش، نروح نكمل القران في الدار. كان فما حاجة في مسيرتك ربما كان فما امكانية انه الانسان يرجع بالزمن، فما حاجة ندمت عليها ولا؟ برشا ندمت. شنو هي الحاجات اللي ندمت عليها؟ ندمت حتى وقت صغير عمري 12 سنة 14 ما صليتش. لا خلينا في مسيرتك الكروية. فما حاجات ندمت عليها؟ ايه ندمت عليها، صليتها مؤخر شوية وربي يسامحها ويغفر، فهمتني؟ صليت عمري 20 سنة، تو عمري 73 سنة والحمد لله ربي يغفر ويسامح. هذيك اللي ندمت عليها. هك اي ما ندمت. لا ما ندمت حتى على شيء. شو تعرف ولدي نكلمك حاجة، محمد يموت لا يموت. الرسول عليه الصلاة والسلام محمد يموت والله لا يموت، الله حي، فهمتني؟ والرزق ما يعطيهولكش البشر، ربي يعطيك الرزق.